بقيوس ومقيوس برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر دائما أقرب. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية ووتر فروتس. جاتهم فكرة في دار العجزة واحتلوها. بقيوس ومقيوس الآن. يا تقيوش من الصباح وانت تجري فينا، عييت الاسواق كاع درناهم وما عجبك حتى حيوان. اوا خلاص انا نشري زاوش عجبني نستانس بيه. واش من عام ربيت حيوان انت تقيوش؟ شفيتك اختار ربيت غراب سمانه تجي يفرح وكره منك. parce que هو بغل انا نوكلو في الشمه ويتكبر عليها، الشمه ماشي اصلها حشيشه. كاينه حشيشه. اما لا خلاص شوف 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 المقنين هذاك، شوف الله يبارك. شوف شي مقنين هذاك تقيوش؟ هذاك siamois. siamois انت والله ما تفهم في الهوايج، siamois الكلاب ماشي الزواوش. المقنين هذا شحال يدير؟ هذا ماشي مقنين، هذا كناري يدير 5. 5000 لو نجي نبلعطو 2000 نديه عليك. هيا 5 ملايين الحاج ماشي 5000. يرحم باباك، علاه جايب الباك هذا وقيله. هذيك هي تقيوش، الكناري غالي، على بالك الزواوش هادو غاليين كيما اللقلق البجاعه الفقمه، هادو كاع غاليين تقيوش. وشنو فاش داهلهم الكناري؟ فاش داهلهم؟ يتحدث يتكلم يتبادل اطراف الحديث. سبحان الله العلمي. غلط الحاج، هذا ما يهدرش، هاوليك اللي يهدر. ايه يا ولا يعرف الزواوش، نسر هو اللي يهدر. إيه. هذا ماشي نسر، perroquet. ايه شاح perroquet شاب، شحال يدير هذا؟ 50 مليون. يرحم باباك 50 مليون، راح نشري appartement انا الشاموتي. هذاك هو دقيوش، انا شفا حضرت اختار واحد بدل باباغايو perroquet هذا بسيارة. يرحم باباك. إيه. مقيوش سمعت واش قال؟ قال لك يرحم، شوف لا غير يندق الشاموتي. على بالك هذا يهدر يتكلم يغسل المواعن يديرهم كاع دقيوش. 4 كيما هذا تربح 200 مليون. 200 مليون تما فيهم دراهم هادو، دراهم كبار. يرحم باباك يرحم باباك. واش هذا انت مقيوش؟ شو انت شتيوه انت شتيوه؟ شاموتي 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 وغدار شاموتي وغدار. الله يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا. دقيوش قيوش ما نتكلوا على ربي. انا الاوان بسم الله. احكم جد، احكم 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 هاوليك هاوليك احكم احكم هادي احكم هادي احكم. يا دقيوش ارواح منا ارواح منا. ها مليح ها مليح ها مليح. السلام عليكم، وشنو هذا؟ شحال هذا؟ ما فهمتوش. وشنو هذا؟ مكريف ياك راك تشوف فيه perroquet. او perroquet على حنا ما نعرفوا الزواوش. اسمع اسمع، حنا رانا 70 سنة في المهنة هذه ونقولوا رانا نتعلموا، انت والله ما تفهم في الشيء هذا. انت هذا راه زاوش مفقود يا حبيبي، هذا من كاليدونيا القديمة. ايه وكاين واحد 6 ولا 7 منه في الدنيا ما كانش بزاف، يسموه الزغلولي. زغلولي jamais سمعت به. واش تعرفوا انتوما؟ تعرفوا غير الفلالش والضبوعه والقطوطه. الله اكبر، الزغلولي يتباع هنا في السواق وانا نخبر. يا ربي نحمدك يا ربي اللي طولت لي في عمري وش قدامي الزغلولي. تعرفوا انت هذا خويا؟ معلوم الحاج، كيفاش ما نعرفوش؟ هذا سميتو الزغلولي وهذا من كاليدونيا القديمة، وكاين 6 ولا 7 منه. يماه كناريا شنويه وباباه ديك الكولومبي. كاينه ولا راك هذا باين مثقف انت ولا غير باين تفهم في الشيء هذا على بالك. الحاج شاوموك ولا مازال؟ مازال هذا وراح يستفتحوا. الحاج ما تخليهاليش في قلبي الحاج، انا غير الزغلولي اللي نديه. على بالي قيمته تسوى اكثر mais شوف نعطيك 45. خمسة ايه زعما انت تفهم في الشيء هذا 5 هذا l'entretien ديالو ما كلته والحطه ديالو برك 30 مليون الشهر. سيدي 45 وزيد لك اركات. اركات تبدل الاركات بالزغلولي عيب عليك. الحاج نعطي لك فيه 60. 90 وزيد لك اركات. 120 الحاج. 155 الحاج وزيد لك الذهب تاع مرتي. ما تبداش تشخن يا البغل خاطر دوك يفيقونا يموت انا كي دوبلي شي في يدنا. الحاج اخر كلمة 160. 160 مليون. 160. 160 مليون. 160 مليون خطره، 160 مليون زوج، 160 مليون ثلاثة. مبروك عليك الزغلولي. والله غير خسارة عليك يا الحاج، والله غير خليته لي في قلبي. معليش معليش، السمانه الجاية رانا جايبين الزاوش مفقود عليه اسمه البرادعي. جيب ثاني البرادعي الحاج، غير البرادعي اللي نديه. من درك نقول لك مبروك عليك. هيا ايوش البارح الليل كامل وانا حاكم الانترنت هذيك وانا معاها نحوس على الزغلولي، والله ما صبته لا في جوجل لا في الانترنت، ريحته ما بالتش. بالك انت ما حوش في جيبك يا اخي، جايح يا اخي، عم بالك صح خلينا نكذبوا على الناس، نسيت ولا؟ والله نمشي قلت يا دقيوش كنت نعمر les unités مزية، شنو راحوا لي باطل. يا اش كنت توا، خليني نحشم الدراهم، خليني نتمتع وانا نحشم في النقود. قال لك الدجاجة وغلا. مفقود. علاه؟ لا ما سمعتش. كانوا سراقين spécialisés في سرقة الدجاج، والفلاحين راهم خايفين. قال لك ما يطولوش يحكموهم، واحد عنده moustache واحد عنده ال bonnet. يرحم باباك، الله لا تربحك يا شموتي. سمعت واش قال؟ قلت لك 1000 خطره نحي جد ال bonnet هذا راح نتكشفوا. ما نقدرش يا دقيوش، لو كان نحيها انا باك يروح لي توازن، نطيح يا دقيوش. دبر راسك، شوف حل، ولو كان يفيقوا الخطرة الجاية كيفاه. راك معاون نزيدو نسرقوا الخطرة الجاية واقع. eh bien sûr، هذا وين قلنا باش منه سيدي، هذا واش شفت احنا. دقيوش قيوش، ما نتكلوا على ربي. هذيك هي، انا الاوان، بسم الله. 50 مليون. 50 مليون، بارك الله فيك. شكون اللي جيت اكثر؟ 65 مليون. 65. سامح لي، سقطك ولا غير سقطك يا جدك. 75 مليون. 75 les hommes، 75 مليون. هيا شكون؟ 80 مليون. شحال؟ 80 مليون. كيف عليك؟ بارك الله فيك. هيا شكون اللي جيت اكثر؟ هيا ما كاش. 80 مليون خطره، 80 مليون زوج. لازم درك اللي يحب يزيد خاطر من بعد شاي الى لا فالا. دقيوش يا بركة، الانسان لازم يكون قنوع. صحيح، رانا ناس مؤمنين كمان. 80 مليون ثلاث خطرات. مبروك عليك، مبروك عليك الحيشان الموزمبيقي الاصيل. مبروك عليك وليدو، صح تحفظ عليه. ها كاين 6 منو في الدنيا هذه، هذا يما حماره وحشية وباباه ديك الوردي. ايه بقيوس ومقيوس برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر دائما أقرب. قدم لكم هذا البرنامج برعاية واتر فروتس.